المالكي لقى السيدة مسرح حطتها على البغدادية، قعد قال السلام عليكم السلام عليكم، قلبت القناة. قال ليش قلبتيها؟ هي تتابع التاسعة، وخلي يطلع لنور المالكي يقول لي هاي مو صحيح الحادثة. قال له ليش قلبت القناة؟ قالت له والله حتى لا تضوج. قال لا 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 خليها خليها انت بس انت مصدقتهم. قالت لي والله مصدقتهم. وخلي يطلع يقول كلامه مو صحيح، وانا مستعد احط لحد اسم النائبه والنائب اللي نقلني اياه واقرب المقربين له. هاي زوجته السيدة ام اسراء، احنا مو من النوع اللي نقول والله مرت فلان ما ادري، لا لا لا، السيدة ام اسراء مو مثلهم، لا لا دقيقة سماحة الشيخ، مو مثلهم اللي بقناته اللي بسحه الحرام وقناة ذاك المقبور اللي بسحه الحرام، تجاوزوا على عوائلنا وتجاوزوا على امهاتنا وتجاوزوا على اخواتنا. لا احنا مو مثلهم، احنا شرفاء لان احنا عراقيين، مو قرقوزات مال فشل بقناه السحت الحرام لو بقناه ذاك المقبور اللي كان يضمضم ملفات جوا راسه ومات موته سيئه. هاي السيدة ام اسراء اللي حكته، وهو الرجل قال لي ليش خليك تشوفيها بس انت مصدقته؟ وقالت لي والله يحجون صحيح. زين هي مجبرة زوجته تتابع البغداديه والتاسعه؟ ما مجبرة.